السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو هادي تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم لا كوريكسيون تاع هاد لابليكاسيون هاد. في لا فيديو اللي فات راه بديت معكم لا فونكسيون بارتي اونتيير. غير قبل ما نبدا هاد لابليكاسيون عافاكم غنرجع معكم لهاد لابليكاسيون هادي بالنسبه لا بارتي اونتيير تاع ان بلس 1 على ان. بالنسبه لهاد ليليمون هذا راه درت واحد ليرور تما شنو هو ما رديتش البال. لاحظوا معايا شنو عطاونا تمايا، عطاونا ان ابارتي لان ايطوال. مزيان، دونك هنا الان راه يقدر يكون ايتيكال 1 مزيان، وهنا فوقاش غتكون هاد لينيغاليتي غتكون ستريكت. هنا ان هي دونك هنايا بويسكو هاد الان تقدر هاد الان هادي تقدر تكون كتساوي دونك نورمالمون هنا خصني ندير هنا او ايكال، خصني ندير هنا او ايكال، معنى اخر غتخرج لي هنا او ايكال 2 دونك لا بارتي اونتيير راه تقدر تكون كتساوي 2. دوكا شنو غنديرو باش يكون هادشي صحيح؟ شنو غندير هنا؟ غندير سي ان اي ديفيرون دو 1، معنى اخر غنبدا من 2 للفوق. دابا هادشي صحيح وعاد غنجي لهنايا دونك لا بارتي اونتيير تاع ان بلس 1 على ان غتكون كتساوي 1 فوقاش الا كان ان ابارتي لان ايطوال اي ديفيرون دو 1، وغتبقى لنا الكا تاع الا كان سي، غتبقى لنا الكا تاع الا كان ان ايكال 1. في هاد الحاله راه غتمشي تحسب دونك لا بارتي اونتيير تاع ان بلس 1 سور ان، دونك عوض تعطيك 2 سور 1 اللي هي 2، ولا بارتي اونتيير تاع لونتيي ناتورال ولا غولاتيف 2 راه هي 2 نيت. دونك غير هنا باش تكون هنايا ستريكت خصني ندير الكا تاع ان ديفيرون دو 1، و الا كان ان ايكال 1 دونك البارتي اونتيير هي 2. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. نمشي معكم دابا لهاد لابليكاسيون هادي. Donc, pour l'application de la question, nous allons résoudre dans R les équations et les inéquations suivantes. قبل ما نبدا في هاد l'application هادي غنعطيكم هاد لي بروبريتي هادو. غناخد soit x un réel quelconque et k un entier relatif. Donc, la partie entière تاع x إيكال كا. اش كتعني هادي؟ كتعني بأن إكس أبارتي لانترفال كا بلس 1، ولكن هنا فيرمي وهنا أوفير. مزيان. لا بارتي أونتيغ تاع إكس انفيريور ستريكتومون من كا سي إي سولمون سي إكس أبارتي لانترفال موال لانفيني كا، و كا خارجة حيت هنا درت ستريكت. وبالنسبة لهاد لينيغاليتي هادي لا بارتي اونتيغ تاع اكس سوبيريور ايكال كا سي اي سولمون سي اكس ابارتي لانترفال كا داخله بلس لانفين. نتمنى هادشي يكون واضح. هادشي كامل راه بار ديفينيسيون تاع لا فونكسيون بارتي اونتيغ. هادشي كامل هادو راه غيبانو لك من لا الا فهمتي لا ديفينيسيون تاع لا بارتي اونتيغ غيبان لك هادشي. غير ردوا البال عافاكم، انا راه عندي ملي تكون لا بارتي اونتيغ انفيريور راه فيها ستريكت وهنا خارجه، وهنا ملي تكون لا بارتي اونتيغ اي سوبيريور درت هنا راه درت هنا او ايكال، وهنا غتكون لك داخله. ونقدروا من طبيعه الحال نجمعوا هاد الجهات، دونك غندير هادي دونك غيكون اكس ابارتي لانترسيكسيون. مزيان. واخا دونك نخلي هادي ابار. Résolvons dans l'ensemble des réels R. Je n'ai l'équation. La partie entière du x égale à 0. Donc, soit x appartient à R, on a la partie entière du x égale à 0, si et seulement si. Donc, عندي هاد الزيرو هذا راه اونتي غولاتيف، دونك غنطبق هادشي. دونك اش كيعني هادشي؟ كيعني بان 0 ابارتي على شنو؟ x ابارتي على 0، وهنا ملي غندير 0 بلس 1 غتعطينا 1 وخارجه.
alors دونك لونسومبل سوليسيون دون ار تاع هاد ليكواسيون هادي شنو هي؟ هو هاد الانترفال هذا 0 1. بالنسبه ليكواسيون بي دونك عاوتاني غنكتب ريزولفون دون ار ليكواسيون غندير الدانيشان هنا سوا x un réel. On a la partie entière du x égale à 2 si et seulement si x appartient. Donc غادي نطبق معكم لا بروبريتي الاولى غتعطينا x appartient ل 2 وهنا 3 خارجه من جد ديك 3 هي 2 بلس 1. alors S l'ensemble de solutions dans R هو هاد الانترفال هذا. و موان 3 بلس 1 اللي هي موان 2 دونك موان 2 غنديرها خارجه. دابا عندنا راه عندي كا بلس 1 راه لانترفال اوفير في هاديك كا بلس 1. بالنسبه للتي دونك عطاونا تما 3 لا بارتي اونتيير تاع اكس موان زا ايكال 0 سي اي سولمون سي. دونك غنلقاو بان لا بارتي اونتيير تاع اكس ايكال شنو؟ ايكال 1 سور 3 بويسكو هاد 1 سور 3 نابارتيان با لزاد دونك راه ما كاينش شي غيال اللي لا بارتي ما كاينش شي غيال اللي لا بارتي اونتيير تاعو كتساوي ان اونتي غولاتيف ان اونتي نون غولاتيف. alors donc l'ensemble de solutions dans R هي l'ensemble vide ما كاينش شي غيال اللي لا بارتي اونتي تاعو كتساوي هاد انتير هاد حيت هاديك انتير راه ماشي اونتي غولاتيف. نمشي معكم لين ايكواسيون او. دونك غادي نابليكي دابا هادي عطاتينا بان اكس ابارتي لشنو الموال لانفيني كا اللي هي 2 عندي كا في هاد الحاله هي 2 اور 2 بلا فيكم ديك 2 راه خارجه. ملي تكون عندي هنا ستريكت كندير هادي خارجه وملي تكون عندي هنا او ايكال غندير هنا كا بلس 1 ونديرها خارجه. واخا نزيدها هنايا الا كانت عندي هنا ويكال شنو غادي دير؟ دوك اش كتعني هاد؟ كتعني بان لا بارتي اونتيير تاع اكس راه انفيري ستريكتومون من كا بلس 1. دونك غادي نطبق هادي نيت غير دابا بلاصتها كاينه كا بلس 1 دونك عطاتنا اكس ابارتي الموال لانفيني كا بلس 1 خارجه. ماشي بالنسبه لينيكواسيون اف عطاونا تما لا بارتي اونتيير تاع اكس سوبيريور ايكال من موان زان. نعاود نكتبها بحال هكا باش تبان لكم. نورمالمون ما خصنيش ندير كاع هادي راه باينه. دونك دابا بلاصه كا عندي موان زان وعندي هنا ويكال دوك اش كتعني هادي؟ كتعني بان اكس راه ابارتي من اخر كتعني بان هاد الغيال هذا غادي يكون سوبيريور ايكال من موان زان من اخر ابارتي لانترفال موان زان بلس لانفيني وفيرمي في موان زان حيت عندي هنا ويكال. دونك لونسومبل دو سوليسيون دون ار تاع هاد لينيكواسيون هو هاد لانترفال هذا موان زان بلس لانفيني. بالنسبه للجي
دونك واخا نعطيكم هنا واحد لا بروبريتي غنجمع فيها هادي وهادي. لا بارتي اونتيغ تاع اكس سوبيريور ايكالا ندير هنا ان وندير هنا انفيريور ستريكتومون من ان افيك هنا ان و ان ابارتيال زد. دوك اش كتعني هادي؟ كتعني بان اكس ابارتيال لانترفال ان وهنا ان هنا خارجه وهنا ان داخله، ما درت والو غير درت معنى اخر تقدر تفرق هادي وغادي تطبق هاد الجهات هادو. اش كتعني هادي؟ كتعني بان لا بارتي اونتيغ سوبيريور من ان اي لا بارتي اونتيغ انفيريور من ان. دونك غتعطيك اكس ابارتيال هنا اي اكس ابارتيال هنا من اخر اكس ابارتيال لانترسيكسيون غادي تلقى هادشي. ولكن عافاكم ردوا هنا البال، راه هنا ويكال وهنا ستريكت. الا كانت عندك هنا ويكال ها شنو غدير؟ غتولي كا بلس ان. مزيان. اش كتعني هادي؟ كتعني بان لابارتي اونتيغ تاع اكس راه انفيريور من موان 3 سور 2. مزيان. باش يبان لكم انا شنو غندير باش ما نزربش عليكم، هنا كاينه 0 موان 1 موان 2 موان 2. بالنسبه لهاد هاد الغيال هذا فين كاين؟ كاين هنا. دونك نقدر نزيد هنا واحد ليكيفالونس. دابا شنو هما لي فالور اللي ممكن تاخذ هاد لابارتي اونتيغ؟ لي فالور اللي ممكن تاخذ هاد لابارتي اونتيغ هي من موان 2 لتحت، وكندويها غير على لي زونتي غولاتيف من موان 2 لتحت. دونك نقدر ندير هنايا وعندي ليكيفالونس غيبقى صحيح، نقدر ندير هنا انفيريور ستريكتومون من موان 1 وعندي ليكيفالونس حيت هاد لابارتي اونتيغ راه واخا الا كانت لابارتي اونتيغ انفيريور من موان 1. دوك اش كيعني هادشي؟ بان لابارتي اونتيغ راه انفيريور و ايكالا موان 2. مزيان. دابا انا كهاد لامبليكاسيون صحيح، بالنسبه لهاد لامبليكاسيون هذا هو الصحيح. الا كانت لابارتي اونتيغ انفيريور من هاد ليليمون اللي هو موان 3 سور 2 دونك اوتوماتيكمون راه انفيريور من موان 1 وحتى هي ستريكت. دوك اش غندير هنا؟ نكمل هنايا سي سولمون سي. دوك اش كتعني هادي؟ كتعني بانك دوك دابا غادي نابليكي هاد دونك اكس ابارتيان لموان لانفيني اشنو موان 1 خارجه. دونك هادي هي لونسومبل دو سوليسيون. دونك لونسومبل دو سوليسيون دون ار هي شنو؟ هاد الانترفال هذا. مزيان. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. نحاول ندوز معاكم دابا لا كيسيون 2. مزيان. في لا كيسيون 2 قالوا لنا اون كونسيدير لا فونكسيون نيميريك اف ديفيني سور ار. من اخر الدومين دي ديفينيسيون هو ار. عطاونا الفورميل هي اكس موا لا بارتي اونتيغ دو اكس. لا كيسيون ا. قالوا لنا كالكولي ليماج تاع موان 5. دابا فيما لقيت اكس غادي نرومبلاسيها بموان 5. دونك موان 5 ها هي، هاد الموان ها هي. وبالنسبه لابارتي اونتيغ تاع موان 5 بويسكو هاد موان 5 راه اونتي غولاتيف دونك لابارتي اونتيغ تاعو راه هو النيت. مزيان. بالنسبه ليماج تاع الراسين كاري دو 2
هي الراسين كاري دو 2 موا لا بارتي اونتيغ تاع الراسين كاري دو 2. بالنسبة للراسين كاري تاع 2 راه كيساوي تقريبا 1.4. دونك لا بارتي اونتيغ تاعو راه هي 1. دونك هذه هي ليماج تاع راسين كاري دو 2. بالنسبة ليماج تاع 8 هي 8 موا لا بارتي اونتيغ تاع 8 اللي هي 8 موا 8 اللي هي 0. دونك اش كتلاحظوا هنايا بالنسبة لديك لا فونكسيون رومارك سي إلا كان إكس أبارتي لزاد إف دو إكس راه هي زيرو، ولكن فوقاش إلا كان إكس أبارتي لزاد بمعنى آخر إلا كان داك ليليمون اللي كتحسب ليه ليماج أبارتي لزاد. هادي غير رومارك وصافي. بالنسبة لابارتي أونديغ تاع 3/2 راه هي 1. مزيان. ليماج تاع 5.2 هي 5.2 موا لابارتي أونتيغ تاع 5.2. دوكا تعطينا هي 5.2 موان 5 لابارتي أونتيغ تاع 5.2 راه هي 5. دوكا تعطينا 0.2. هادي هي ليماج تاع 5.2. مزيان. نمشي معاكم دابا لا كيسيون بي. بغينا نمونطريو تمايا بان لا فونكسيون راها بورني، راها ماجوري بار 1 و مينوري بار 0. دونك ديما ملي تبغي تمونطري شي حاجه فيها كلكو سوا كنبداو لا ريبونس تاعنا بسوا اكس ابارتينا ار اون شنو اون اكس راه ديما سوبيريور من لا بارتي اونتيير. هادشي بار ديفينيسيون. شوف لا بروبوزيسيون الاولانيه و انفيريور ستريكتومون من لا بارتي اونتيير تاع اكس بلس 1. هادشي بار ديفينيسيون بار هاد ليكيفالونس هذا ما درنا والو غير ديك عوضناها بلا بارتي اونتيير حيت خدينا هي لا بارتي اونتيير. مزيان. دونك استعملت هاد. وبالنسبه لهادي راه جبناها غير من هاد. دونك ها هي اكس سوبيريور من لا بارتي اونتيغ ها هي، وبالنسبه لديك لا بارتي اونتيغ زاد 1 ورجع لهنا. دوكا تعطيك لا بارتي اونتيغ سوبيريور ستريكتومون من اكس مون زاد ل1 هادي ورجع لهنا وغادي تلقى هاد لينيغاليتي الاخرى. دونك هادي راه جبناها غير من هاد الاولانيه. مزيان. نقدر ندير هنا ليكيفالونس. دونك غادي نقص هنا لا بارتي اونتيغ في لي مومبر بثلاثه. دوكا تعطينا لا بارتي اونتيغ moins la partie entière, inférieur ou égal à x moins la partie entière, ou inférieur strictement à la partie entière, plus 1 moins la partie entière. Si seulement si. واش هي هاد؟ راه هي اف دو اكس. داكشي علاش نقصت لا بارتي اونتيير باش نلقى اف دو اكس. وهادي غتمشي لهاد الكونتيتي مع هادي غتبقى لنا انفيريور ستريكتومون من 1. دونك اش نمونطريت هنايا بويسكو هنا درت سوا. دونك هادشي راه صحيح بوغ توت اكس ابارتينا ار. مزيان. غير واحد الرومارك عافاكم هنا. هنا لا فونكسيون قلنا غنقولوا بانها بورني على ار كامله. هاد الان هذا راه هي ماجورون دو اف. بالنسبه لزيرو راه هي مينورون. بالنسبه لهاد الان راه ماشي فالور ماكسيمال، ولكن بالنسبه لزيرو راه فالور مينيمال. علاش؟ لان كاينين دي زيليمون من ار اللي مارش تاعهم كتساوي زيرو. مزيان. قالوا لنا في لا كيسيون سي تراسي لا كورب ريبريزونتاتيف دو اف سور لانترفال موان 2 2. مزيان. بغينا نتخاصيو لا كورب تاع لا فونكسيون بوغ توت اكس من هاد لانترفال هذا.
ولكن في ديك لا فورميل تاع اف شنو فيها لا بارتي اونتيير. دونك هاد الموان دو هادو خصنا نفرقو نديرو هاد لي زانترفال هادو. بالنسبه لي زيليمون من موان دو حتى الموان زان خارجه من اخر هاد الانترفال هذا، هاد لي زيليمون كاملين كنعرفو شنو هي لا بارتي اونتيير تاعهم هي موان دو. نورمالمون هاد لا بارتي اونتيير راه السميه تاعها الصحيحه هي لا بارتي اونتيير انفيريور، حيت راه كاينه لا بارتي اونتيير سوبيريور. هذه اللي عندكم نتوما في المقرر في البروغرام تاع سيونس مات هي لا بارتي اونتيير انفيريور. هذه غير روماركو صح. بالنسبه لي زيليمون اللي كاينين في الانترفال موان زان زيرو، موان زان داخله وزيرو خارجه، بالنسبه لا بارتي اونتيير تاعهم انفيريور صافي ما غنبقاش نقول انفيريور هي لا بارتي اونتيير، حيت نتوما كتعرفوا غير لا بارتي اونتيير انفيريور اللي سميناها هنا في الكور لا بارتي اونتيير. شنو هي لا بارتي اونتيير تاع لي زيليمون كاع اللي كاينين في هي موان زان. بالنسبه للانترفال زيرو داخله حتى الان خارجه لا بارتي اونتيير تاعهم هي شحال؟ هي زيرو. وبالنسبه لي زيليمون اللي كاينين في الانترفال 1 داخله وجوج خارجه لا بارتي اونتيير تاعهم هي 1. وبالنسبه لذاك جوج بوحدو لا بارتي اونتيير تاعو راه هي 2 نيت. دونك اف دو اكس سي غندير الا كان اكس ابارتي لانترفال موان 2 موان زان خارجه. دونك في هذه الحاله لا بارتي اونتيير غتكون كتساوي هي اكس عاودي لا فونكسيون. وشنو هي لا بارتي اونتيير تاع هاد لي زيليمون هي موان 2 ومع ديك الموان اللي كاينه في لا فونكسيون دونك عطاتنا بلس 2. مزيان. دونك ديما غنحطو اكس هنا غندير سي اكس. شنو الانترفال اللي بقى لنا من موان زان داخله حتى زيرو خارجه. دونك غندير هنا موان لا بارتي اونتيير. وشنو هي لا بارتي اونتيير تاع هاد لي زيليمون اللي كاينين هي موان زان وحيت لا فونكسيون فيها هاد الموان هادي دونك عطاتنا بلس 1. نتمنى هادشي اللي كندير يكون واضح ومفهوم. دابا غندوز لانترفال 0 1 سي اكس ابارتي لانترفال دي 0 1 0 داخله و 1 خارجه. مزيان. دونك غتعطينا اكس موان 0 حيت لا بارتي اونتيير تاع هاد لي زيليمون هادو هي 0 دونك غتعطينا اكس موان 0 اللي هي اكس. غندير هنا سي اكس ابارتيان شنو بقى لنا 1 2 1 داخله و 2 خارجه. دونك بالنسبه لهاد الا كان اكس في هاد الانترفال هذا 1 2 و 2 خارجه ردوا البال 2 خارجه لا بارتي اونتيير هي 1 وردوا البال تما لا فونكسيون راه فيها موان لا بارتي اونتيير دونك عطاتنا موان زان. وهنايا اف دو 2 حيت باقا لنا غير 2 اف دو 2 راه غتعطينا هي 2 موان لا بارتي اونتيير تاع 2 اللي هي 0. مزيان. دابا غنحاول نكونستروي هاد لا كورب. دونك لا كورب غادي يتقسم على من لانترفال موان 2 2 دونك داك لانترفال غادي نقسم داك لانترفال كامل على هاد لي زانترفال هادو. دونك غناخد واحد الروبير اورتونورمي باش يجيني داكشي مقاد مزيان. دونك موان زان موان دو نبدانا من موان 3 ماشي مشكل. حنا بغينا نكونستريو لا فونكسيون غير على من لانترفال فيرمي موان 2 2. مزيان. نبداو بهاد 2 هاد ليماج تاع 2 هي 0 ليماج تاع 2 هي 0
انا غندير لاكور بالاحمر. مزيان، نمشي دابا نبدا هنا. دونك من موان دو لموان زان، من موان دو لموان زان لا كورب تاع لا فونكسيون غيكون هو لا كورب تاع اكس بلس 2، اكس بلس 2. مزيان، و لا كورب تاع ديك اكس بلس 2 غتمشيو تكونسترويو بوحدكم، غادي تلقاو هو هذا. هاد البوان هي البوان دابسيس موان زان و البوان دابسيس ان. لاحظوا معايا شنو هي ليماج تاع موان دو، هي زيرو. ها هي ليماج تاع موان دو هي زيرو، دونك لا كورب غيبدا من هنا. مزيان، اشنا ردوا البال هنايا موان زان، موان زان واش داخل هنا ولا هنا؟ دونك ليماج تاع موان زان راه هي زيرو، دونك هنايا ليماج تاع موان زان راه هي زيرو. دونك هنا غندير واحد السيركل. زعما اش كنقصد بديك السيركل؟ بان ليماج تاع موان زان راه غنبدا من هنا، ماشي هي هذيك، ماشي هي ليماج تاع موان زان، ماشي هي ان، لا ليماج تاع موان زان هي زيرو. دونك داكشي علاش درت ديك السيركل تمايا. ديك السيركل زعما كتعني بان ليماج تاع موان زان راه غنرجع لهنا، ما غناخدش هنا. مزيان، ومن لا بلانتيرفال موان زان زيرو خارجه، دونك لا كورب تاع لا فونكسيون اف هو لا كورب تاع اكس بلس 1، ولا كورب تاع اكس بلس 1 على لانتيرفال موان زان زيرو داير بحال هكا. مزيان، لاحظوا معايا وتاني. نورمالمون تقدر تكون تمشي تكونستروي لا دروات كامل، انا كيهمني لا دروات نكونستروي غير على لانتيرفال موان زان زيرو. مزيان، شنو هي ليماج تاع زيرو؟ غنستعمل هادي ولا هادي؟ دونك زيرو داخل هنا، دونك ليماج تاع زيرو غنعوض اكس بزيرو اللي هي زيرو، دونك ليماج تاع زيرو هي زيرو ماشي هادي. دونك غندير هنا واحد السيركل عاوتاني. مزيان، بالنسبه للزيرو غنمشي نكونستروي لا دروات ديكواسيون ايكغيك ايكالا اكس. هاد البوان اللي كنقصد بها البوان دابسيس 1 يدوردوني 1. غنكونستروي عاوتاني داك لا دروات ايكغيك كتساوي اكس اللي هو هذا. وشنا هي ليماج دو 1؟ ليماج دو 1 هي 1 موان زان اللي هي زيرو، دونك ليماج دو 1 ها هي. دونك هنا غندير عاوتاني واحد السيركل، وبنفس الطريقه غنمشي للبوان دابسيس 2 اللي دوردوني 1 هي هادي. غنكونستروي هاد لا دروات هذا اكس موان زان، دونك لا دروات ديكواسيون اكس موان زان هي هو هذا. وشنا هي ليماج تاع 2؟ ليماج تاع 2 راه هي زيرو، دونك ما غندير هنا واحد السيركل. دونك هذا هو لا كورب، هادشي اللي بالاحمر هذاك هو لا كورب دو لا فونكسيون اف. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم الكومبوزيت دو فونكسيون نيميريك. الله يعاونكم وتهلاو في راسكم.